9 بتوقيت غرينتش. أيها السادة، نحييكم من BBC إلى نشرة الأخبار ونبدأ بعناوينها. اليوم الرابع لحظر التجول في الأردن وفرض الحظر في السعودية، والكويت تعلن شفاء 9 حالات بفيروس كورونا. منظمة الصحة العالمية تؤكد أن العالم قادر على تغيير المسار بشأن جائحة كورونا، لكنها تحذر من استخدام أدوية لم تخضع لتجارب كافية للعلاج. رئيس الوزراء البريطاني يفرض إغلاقاً عاماً بشكل فوري في البلاد لتجنب ما وصفه بالخطر الحقيقي في مواجهة الوباء. نيوزيلندا والولايات المتحدة تنضم إلى بريطانيا وكندا واستراليا في دعم تأجيل أولمبياد طوكيو هذا العام. التاسعة بتوقيت غرينتش. أيها السادة، نحييكم من BBC إلى نشرة الأخبار ونبدأ بعناوينها. اليوم الرابع لحظر التجول في الأردن وفرض الحظر في السعودية، والكويت تعلن شفاء 9 حالات بفيروس كورونا. منظمة الصحة العالمية تؤكد أن العالم قادر على تغيير المسار بشأن جائحة كورونا، لكنها تحذر من استخدام أدوية لم تخضع لتجارب كافية للعلاج. رئيس الوزراء البريطاني يفرض إغلاقاً عاماً بشكل فوري في البلاد لتجنب ما وصفه بالخطر الحقيقي في مواجهة الوباء. نيوزيلندا والولايات المتحدة تنضم إلى بريطانيا وكندا واستراليا في دعم تأجيل أولمبياد طوكيو هذا العام.